السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. بزاف des messages جاوني في ال privé، surtout في les réseaux sociaux تاعي، يسقسيو على ال coût de vie في البرتغال في اواخر 2025 ومع الدخلة تاع 2026، باعتبار كاين بزاف ناس مازالت intéressée بالبرتغال. قلت ندير هاد la vidéo نديتايو فيها قداش تسقام المعيشة في البرتغال في عام 2026، باعتبار احنا على الابواب تاع 2026. هاد la vidéo مفيلميا في لشبون، رانا في الشوارع تاع لشبون. قلت ندير petite vidéo خفيفة نديرو فيها mise à jour لخاوتنا باش يعرفوا قداش تسقام حاليا العيشة في البرتغال. وكي نقول العيشة في البرتغال راح نطرقوا الى الكرا، الماكله، الشراب، transport، ال health care بالنسبة للناس اللي ممكن تخمم انها دير assurance privée، و est-ce que لهنا اذا طحتي مريض ممكن gratuitement تداوى ولا لا. donc هاد المواضيع نطرقوا ليها، ونعطيكم aussi نظره على الناس اللي حابة تجي تقرا، قداش تسقام à peu près الدراسة في البرتغال. donc نبداو باول حاجة واللي هي السكنه. يقول لك نص الغربه. قداش تسقام لك الكرا لهنا في البرتغال؟ نديرو l'exemple تاعنا راح نديرو عليه هاد la vidéo كامله، هو انسان célibataire ونديروه يعيش medium range، معناها نقدروا نقولوا يعيش في الطبقة المتوسطة ولا راهو تابع في الطبقة المتوسطة تاع المستوى المعيشة باش نقيسوا عليه. donc ماهوش l'extrême اللي قاعد يتقشف بزاف وماهوش aussi اللي قاعد يصرف بزاف، باش juste تكون عندكم فكره. donc نديرو خونا هدايا عايش وحده، célibataire لهنا في البرتغال، يحوس على الكرا. اذا حبيتي تكري لهنا في لشبون، معناها ال capitale تاع البرتغال، عندك الكرا لهنا يبدا à partir 800 اورو. كي نقول 800 اورو معناها عندك اكرا تاع استوديو ولا تاع T1. T1 لهنايا هي chambre ترقد فيها plus salon، تقدر تكون ouvert على cuisine، تقدر تكون séparée على cuisine، presque F2 في البلاد. donc هادوما اذا حبيتي تعيش في لشبون centre راح تبدا à partir 800. كي نقول تبدا، c'est le minimum. وكي نقول aussi تعيش في ال centre تاع لشبون، ça veut dire que ماكش تعيش exactement وين تلقى تخرج تلقى les touristes، معناها في قلب ال centre، ولكن تعيش وين يقدر يوصل لك ال train، parce que انا ديما نقول خوتي، les critères باش تعيش لازمك تشوف على الاقل transport public يكون يتوشي البلاصة اللي تسكن فيها، plus que ça المدة اللي تستغرق لك ما بين انت وين تسكن وال centre، parce que اذا كان واحد خدام full time par exemple لازم يروح للشركة ولا يروح لمكان العمل تاعو، اذا بعدتي بزاف على ال centre راح تتمرمد وراح تخسر بزاف en termes de transport. donc انا نقيس على ال range تاع par exemple يوصل لك ال train وراح تاخذ لك ساعه، ساعة و quelques minutes باش تقدر توصل لل centre، تقدر تلقى كرا ب 800، 850، 900، انت وزهرك وانت وقفاستك. هاد البلايص خاوتي اللي ممكن تلقى فيهم هاد les prix لازم يكونوا بعاد شوية على ville، معناها راك تابع لشبون بصح ماكش في لشبون المقاطعة ال centre exactement، ولكن يتوشيك ال train. هذه باش نمد لخاوتي فكرة الكرا. حاليا خاوتي باش تقدر تضمن الكرا لازم يكون عندك على الاقل minimum شهرين deposit، وكان يقول لك 3 شهور فيهم شهرين deposit وشهر مسبق. معناها اذا درنا الكرا تاعنا خلينا نقولوا 900، ما نقولوش 800. دوك جولي بزاف خوتي في les commentaires يقولوا لي وين لقيتي هذا 800، malgré باقي نعاود باللي راهو ماهيش في لشبون وين تخرج تلقى les touristes، في لشبون وين يقدر يلحق ال train، ولكن خلينا نديروا 900. اذا معناها اذا حبيتي تكري، اول نهار تاعك باش تكري لازمك على الاقل يكون عندك 1800 راح تحطها deposit، 900 الكرا تاع الشهر تاعك، و 900 كرا تاع شهر الاخر ولا شهر مقدم يسميوه. كاين واحد يقول لك اللي هو شهر المقدم، معناها تخلص شهرين بتبدا تسكن، وكان يقول لك راهو الشهر الاول plus الشهر الاخر، معناها نهار تعود خارج le dernier mois تاعك ماكش راح تسلك لانك déjà سلكتيه à l'avance. ديروا في بالكم خوتي هاد les critères. Plus que ça لازمك تلقى garant. كاين يشرط عليك garant يكون portugais، كاين يقول لك garant ما يهمش من nationalité. ال garant هذا انسان يضمنك ويمد les fiches de paie تاعو ولا contrat de travail تاعو en cas où انت تكون en galère ولا en difficulté ما تخلص le loyer، مول الشيء راح يكونتاكتي هذا السيد باش يخلص في بلاصتك ال loyer. Donc لازم تلقى واحد ثقة اللي يضمنك. Donc هادو هم خوتي les critères، les conditions و les prix. باش ما نطولش بزاف في الحديث، الى راكم intéressés bien sûr باي موضوع من المواضيع نطرقوا عليها في هذا la vidéo، خلوا لي commentaire باش نديطايها لكم في الفيديو. ولكن درك راح ننقزوا ال deuxième point اللي هو transport. بعد ما تسكن باه تروح تخدم لازمك تلقى وسيلة نقل، transport. لهنا في لشبون عندك كارتا تكفل لك تروح في المترو، تروح في ال train، تركب في les bus، تركب في العبارة اذا حبيتي تروح لشبون كما قاعد تشوف فيها en face، معناها ال côté deuxième تاع la rivière، الامادا ولا الميدا كيف يعيطوا لها. Donc اذا حبيتي تروح لهذيك ال côté تاع لشبون لازمك تحكم العبارة، والعباره داخله في الكارت تاع transport اللي هي passe mensuel يكوفري لك هذوما الكل، يسقام لك ب 40 اورو. حاليا راهو يسقام 40 اورو. Donc تخلص 40 اورو وتلقى الكارطه تاعك عندك شهر تتنقل في لشبون وما جاورها. Gratuitement entre parenthèses ولا avec 40 اورو. خرجنا من transport، نروحوا للماكله، القوت اليومي تاعك. ال coût de vie هنا في البرتغال، اذا كنت عايش وحدك، راح يبدا le minimum تاع le minimum من 250 حتى ل 450، وكل واحد وال système alimentaire تاعو. كاين واحد يعيش ب les pâtes وال thon، كاين واحد يحب ياكل اللحم، كاين واحد ما ياكلش اللحم، كاين واحد végétarien، كاين واحد vegan. كل واحد خاوتي le système alimentaire تاعو، donc ما نقدروش نمدو prix اللي يوقف على الناس الكل. ولكن le minimum، اذا تقشفتي راح تعيش نقولوا ب 250 le maximum، ولا اذا ماشي maximum، ولكن اذا كنت حاب تعيش متوسط راح نقولوا à partir 400 500 باش تقدر تاكل اللحم، تاكل شوي بروتين، شوي carbs من هنا ومن لهيه. Donc اذا درنا الكرا تاعنا 900 plus قلنا الماكلة 400 450، معناها نديروها 450، راك déjà plus ال 40 تاع transport، راك déjà عندك presque 500 et 900، عندك presque 1300 اورو. رانا دركا في 1300 اورو، ماكله، transport وكرا. مازلنا ما رحناش ال loisirs، مازلنا ما رحناش لل santé، ما رحناش l'assurance، ما رحناش اذا واحد عنده طوموبيل قداش تقام et cetera. Donc باش ديروا خوتي في عين الاعتبار هاد les points. هذا تاع انسان average، معناها نقولوا انسان من الطبقة المتوسطه، ماهوش متقشف بزاف، ياكل bien، عايش bien وساكن aussi bien. Le point اللي وراه اللي très important هو les assurances ولا la santé. خوتي هنا اذا طحتي مريض وكنتي لهنا réglementaire، عندك les papiers تاعك، تقدر تداوي gratuitement في جميع les centres تاع البرتغال. اذا قدر ربي وطحتي مريض راك تداوي بالمجان، وكان يطلبوا عليك السعر رمزي، 5 اورو، 10 اورو، 15 اورو، ça dépend، tout dépend ال cas اللي انت راح تداوي عليه و tout dépend البلاصة راح تداوي فيها et cetera. Donc اذا حبيتي تداوى في ال système public، قلت لكم ان شاء الله ما عندك حتى مشكل. اذا حبيتي دير assurance maladie، معناها واحد par exemple حاب يدير assurance تاعو، حاجة برك une petite parenthèse، ناس تخدم في الشركات، la majorité تاع الشركات يكوفريو لك assurance médicale، donc يديروا لك assurance médicale. ولكن اذا ما كوفريولكش ولا كنت خدام عند روحك وحبيت دير روحك assurance، لهنا راح يبداو à partir 50 60 100 150، كل وحده واش تكوفري لك وكل وحده و les options تاعها. لا راك intéressé نديتاي لك في vidéo les assurances maladie، les frais واش يكوفريو، خلي لي فيديو ندير لك، خلي لي commentaire ندير لك vidéo séparée. Donc هادي خوتي، الواحد حاب يعيش كيما نقولوا ما يزهى، ما يخبي، ما يديبلاسي et cetera، لازم يدير budget minimum 1000 1200 1300، نقدروا نقولوا بلي يعيش في لشبون معزز محترم اي مكرم. OK، donc هذا فيما يخص ال coût de vie. Plus que ça خاوتي، دركا كي نقول لك انا الكرا 900، كاين ال bills واللي هي واش تاكل انت، تريسيتي وما وانترنت. Donc هذا ما يدخلوا aussi في les charges fixes تاعك، لازم تخلصهم كل شهر. Donc ال bills لهنا en fonction bien sûr انت ال contrat اللي راح ديرها، parce que هنا les contrats تاع تريسيتي و les opérateurs اللي يمدوا لك تريسيتي والانترنت كاين variété وكاين بزاف. Donc كل واحد و les frais تاعو، كل واحد و les avantages les inconvénients تاعو. حنديرو حنايا ال average كالعاده، المتوسط لهنا باش تكوفري ما وتريسيتي. اذا كان واحد عايش وحده راح دير presque 50 اورو تريسيتي، تختلف bien sûr من شتاء للصيف، ولكن يعني باقي نقول راح نحكيو على ال average. عندك 50 اورو تريسيتي plus الماء نقدر نقولوا 25 حتى 30 اورو، معناها في زوج presque 80 اورو. Plus que ça عندك تليفون والانترنت، اذا درتيهم مع بعضهم كاين des offres 30 اورو يكوفريو لك الانترنت في الدار plus التليفون تاعك، وكاين aussi ب 40 50 60. ال average نقدر نقول بين 50 و 60. Donc زيد نديرو 50 اورو تاع الانترنت، donc عندك 80 plus 50، عندك 130. هادوما ال bills تاعك mensuels، تزيدهم للكرا تاعك تاع 900، يخرج لك presque 1000 1300 en fonction انت واش تكونسومي في هذاك le mois. هذه هي خاوتي en grosso modo تكاليف المعيشة في البرتغال في الاواخر تاع 2025 ولا 2026. اذا واحد حاب شوية يلقى كيما نقولوا ولا يدخر في ال expenses تاعو، la solution الحالية انك تخرج على ال centre تاع لشبون، تروح تعيش في un petit village ولا une petite commune تكون مش بعيدة بزاف على لشبون، surtout الناس اللي تخدم par exemple 100% ريموت ولا يخدم من الدار، ما يحتاج انه يكون physiquement في لشبون centre. Dans ce cas-là تقدر تخرج خارج la ville، naviguer سكنه لتما تقدر تلقى ب 700، تقدر تلقى يعني الاثمان مازالت شوية لتما يعني مقبولة par rapport لشبون. ولهنا في ال week-end تحكم خويا train ولا تحكم transport، تجي لشبون، دور، تحوس، تروح restaurant، دير كيما نقولوا les activités اللي انت حاب دير. اما الناس اللي حابة تعيش في ال centre وتخدم في ال centre، هادو هما à peu près les frais وين راهم قاعدين يدوروا. درك الواحد اللي يقول لي par exemple روح لبورتو ولا روح لبراغا ولا نروح les villes واحد اخرين، ما نحبش نجي لشبون، كيف كيف خاوتي، ça reste avantages et inconvénients. Les salaires اللي كاينين في لشبون ماهمش نفس les salaires اللي كاينين في بورتو وبراغا. كاينه. Une différence حتى ولو قليله، معناها les salaires يكونوا généralement في لشبون احسن من بورتو وبراغا و les petites villes تاع البرتغال. و bien sûr تسلك مليح، تصرف مليح. لازمك انت عينك ميزان، كل واحد l'objectif تاعو. واحد تعجبو la ville، واحد ما تعجبوش، واحد l'objectif تاعو يلم دراهم، واحد لا حاب يعيش. Donc انت دير خويا في ميزان، شوف واش la décision اللي تخرج عليك، وش هي احسن décision اللي تخرج عليك، وتوكل على ربي سبحانه. شوف العزوزه ديال رقبتها تعوج كيفاش قاعدة تطل، كيما عندنا في البلاد هنا بقى تطل لك. هذه هي، هذه c'est caméra sécurité، معناها اذا كنت عايش في quartier وعندك عزوزه كيما هذه في الطاقه، امورك واضحة باذن الله، ما تخاف على دارك، ما تخاف على عائلتك. هذه خوتي، donc هذه la petite vidéo détaillée لخوتي العزاز à peu près قداش تسقام درك ال coût de vie في البرتغال، معناها باش الناس تكون عندها فكره، مش يجوا لهنا وينصدموا. Plus que ça، كيما قلت لكم، كل واحد و les objectifs تاعو، اللي حاب يخدم، اللي حاب يلم دراهم، ولا اللي حاب يعيش. انت شوف خويا واش يخرج عليك ودير ta propre décision. ان شاء الله ممكن في vidéo prochaine نعطيكم une comparaison entre البرتغال et l'Espagne. Donc لا راك intéressé بهاد le type de sujet وهاد le type تاع ال contenu، خلي لي commentaire، خلي لي like و abonnez sur la chaîne باش ان شاء الله تستفيد من les vidéos prochaines. خليكم على خير وعافيه. خلي لي التعليقات تاعكم على حسب الخبرات تاعكم باش خوتكم يستفادوا، surtout الناس اللي راهي جاية جديده، ما نحكيش على الناس اللي déjà عندها expérience في هذه البلاد. نبقى غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. À la prochaine ان شاء الله.